السلام عليكم. Bon، هذا الفيديو حنديرو الملال و les supporters تاع JSK و supporters تاع قسنطينه. Et c'est un titi algérois. على بالك c'est le وليد البلاد خو. قسما بالله غير تخلصوها غالية. فاقوا بيك على والديك خماج واحد. تخلصوها غالية ونساو تزيدوا تجوا لالجي. يا وفاقوا. الجي يا وفاقوا. راح تولي بالفيزا. راح تولي بالفيزا. تاع algérois يا حبايبك، algérois algérois، شكون les Algérois؟ باش تكون algérois، باش لازم باش تكون algérois، شكون algérois؟ لازم تكون قبيلي. هما كان تقولوا عنصرية ولا فتنة ولا والو. كبير. حنا مولوديه وحدانية، ودوك نوريكم مولوديه واش تسوى. خاطر اخرى راني دوك نسمع كمل هذه راني نرفع الجلسة. OK معليش، ربحتونا بصحتكم، ربحتونا، هذا ماشي football اللي لعبتوه. صح خو. Salut mon frère, ça va؟ La famille ça va bien. OK، وقسنطينيين راح نقول لكم من هذا الباب، من هذا الباب. Bon ما رانيش في الجزائر، انا راني بعيد على الجزائر. تخوفني انت. داك النهار مكرفص لك ايامك وكلتها. راح نقول لكم من هذا الباب، قسما بالله العظيم غير تخلصوها غالية. بركات بركات، حشمنا ما حبيتش تحشم على روحك، خفنا ما حبيتش تحشم، شهدنا ما حبيتش تحشم. توزنوا ها؟ واش نضرب بدك الشاب وانت قاعد تلبس ها؟ يا القسنطينيين يا اليهود. هذا مرض ولكن احسن من ديال.